تعالوا النهارده نعمل مع بعض أحلى وأطعم طريقة للنودلز الكوري، وحرفيًا ب5 جنيه ال الإندومي العادي خالص. هنعمله النهارده مع بعض النودلز اللي إحنا بنشوفه في الفيديوهات، وبجد بيجننا كلنا. هيبقى طعمه بجد إن شاء الله خطير جدًا وهيعجبكم بإذن الله، بس أهم حاجة امشي على الطريقة دي بالضبط وإن شاء الله هيعجبك 100%. بصوا بقى لجماله وحلاوته، وبجد كده بيجري الريق لوحده، حاجة كده في منتهى الجمال. هنعمله النهارده مع بعض بطريقة سهلة جدًا وبسيطة، وفي نفس الوقت مش إن شاء الله مش مكلفة خالص، وهتعجبك جدًا 100%. وهتعتمدي الوصفة دي، وكمان للناس اللي هي بتحب يا جماعة النودلز الكوري، بجد الوصفة دي خطيرة خطيرة جدًا. بس أهم حاجة قبل ما نبدأ الفيديو يلا نسمي الله، وأهم حاجة كمان ما تنسيش تشتركي في القناة، تضغطي زر الجرس، تكتبي لي كومنتات حلوة كتير. وعلى فكرة أنا اسمي نورة جمال، وبجد أنا أتشرف جدًا لو أتعرف بيكم واحنا نبقى صحاب واخوات. وبجد اهلا بيكم في قناتي، وشكرا للناس اللي بتكتب كومنتات حلوه، وكمان شكرا للناس اللي بتشترك عندي جديد. يلا بقى نسمي الله ونبدا الوصفه بتاعتنا اللي هي ما خدتش مننا وقت خالص، وان شاء الله هتعجبكم 100% وانا واثقه من كده. اول حاجه هجيب صينيه على النار، صينيه او طاسه او اي حاجه انت تحبي تحضري فيها النودلز الكوريين اللي معانا. حطيت فيها معلقه زيت بسيطه خالص، معلقه زيت صغيره مش كبيره، فصين توم متقطعين كده او مفرومين، وكمان اول ما يصفر كده الصوص البيستو اللي في قلبي. بجد الصوص ده خطير جدا جدا جدا، هيعجبكم قوي ان شاء الله، بس جربوه. معلقه صويا صوص، معلقه واحده ما تكتريش علشان ما الطعم يعجبك وما يزعجكيش. معلقه كمان كاتشب كبيره، طبعا الكاتشب ممكن يبقى بارد او حراق زي ما انت عايزه. حطي بقى الاتنين على بعض، واول ما ينشفوا زي ما انتوا شايفين كده. طبعا هنا البهارات مش هنكتر فيها، خليكي معايا وان شاء الله هقولك ايه البهارات اللي احنا هنحطها. بس قلبي بس في الصويا صوص والكاتشب كده شويه، وبعد كده كوبايه ميه كبيره اللي انت بتحطيها على الاندومي، وبعد كده نزلي البهارات. ويا ريت البهارات الاندومي ما تنزلش كلها علشان ده هيغلي كتير، واول ما بيغلي بيشرب الميه كلها بتاعه الاندومي، وفي نفس الوقت هتحدقها. ما تحطيش البهارات كلها، يعني نص الكيس كفايه قوي. وبعد كده حطيت كمان شطه، طبعا على حسب رغبتك، عايزه شطه كتير ماشي، عايزه شطه قليل مفيش مشاكل. واول ما الميه تغلي معايا وتلاقيها خلاص بدات تتبخر كده شويه، انزلي بالاندومي بتاعك، وبعد كده حطيه على وش، وبعد كده الوش التاني قلبيه بقى بالراحه كده على مهلي خالص. طبعا عايزه تكسريه، عايزه تسيبيه سليم زي ما انت تحبي. بجد الوصفه دي يا جماعه جباره، حلوه حلوه قوي، وهتعجبكم ان شاء الله. والناس اللي جربت النودلز الكوري كمان، بجد الوصفه دي من احلى الوصفات اللي احنا عملناها على القناه، حلوه جدا ان شاء الله هتعجبكم. النودلز الكوري سهل خالص وبسيط، وفي نفس الوقت غير مكلف. بدل ما نجيبه بمبلغ من بره احنا هنجيبه ب5 جنيه، وعملناه بسيط جدا، وان شاء الله هتعجبك باذن الله الوصفه دي. طبعا هسيبه بقى على النار لحد ما ياخد طيابه خالص. بصوا يا جماعه الصويا صوص مع الميه الاندومي هيشفط الميه دي كلها، فخلي بالك. انا قلت لك علشان كده ما تحطيش البهارات كلها، علشان البهارات فيها ملح، والملح هنا يعني الاندومي عامه هيبقى حادق جدا لو كترتي البهارات فيه. نص الكيس كفايه. بصوا يا جماعه والله ما شلت منها ميه خالص، هي اللي شربت الميه والصوص كله اتلغلغ فيها. بصوا حلويات حلويات بجد. بصوا النودلز ولا اروع بجد، لا تكلفي نفسك، وفي نفس الوقت عملناه في البيت بطريقة سهلة خالص وبسيطة وغير مكلفة، بشوية صويا صوص شوية كاتشب وبس. وبجد في نفس الوقت طعمه جبار، حلو حلو حلاوة بجد. انت مش هتصدقي الا لما تجربي. يا رب الفيديو بتاعي يعجبكم، ويا رب ينال اعجابكم كده، وان شاء الله يعجبكم باذن الله. وطبعا يا جماعه انا بشكر الناس اللي بتشترك عندي في القناه، وبجد انا بحبكم جدا من غير ما اشوفكم. وكمان نفسي تكتبوا لي انتوا اسمكم ايه وانتوا منين، وبجد نتعرف على بعض نبقى اخوات وصحاب. بجد انا اتمنى كده. وشكرا كمان للناس اللي بتكتب كومنتات حلوه، بجد انتوا في قلبي وكلامكم عسل جدا وبيفرحني جدا جدا جدا. انا بحبكم والله من غير ما اشوفكم كمان، وبجد انا نفسي اتعرف عليكم واحد واحد. وكده بقى يكون الفيديو بتاعي خلص، يا رب يكون نال اعجابكم باذن الله. ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتضغطوا زر الجرس وتكتبوا لي كومنتات حلوه كتير، وبجد انا بحبكم من كل قلبي.